السلام عليكم. فاش كنفكروا في عيد الأضحى، أول حاجة كطيح لينا في بالنا هي اللحم، الشوا، العائلة مجموعة واللباس الجديد. هادشي زوين بزاف وداخل في ثقافتنا، ولكن واش عمرنا فكرنا باللي كاين واحد السر خفي مورا هادشي كامل؟ واحد السر عميق بزاف كيخلي هاد المناسبة تكون ساحة لواحد المعركة روحية حقيقية. اليوم في هاد العرض غادي نغوصوا في واحد السر اللي غيبدل النظرة ديالكم للعيد في مرة. يلا نبداو. واخا أجي ندخلو نيشان في المعقول. قبل ما نهضروا على مظاهر الاحتفال والتضحية، بغيت نطرح واحد السؤال يقدر يبان لكم غريب شوية. وسط الفرحة والضحك والنشاط ديال الناس، شكون هو الكائن اللي كيكون طالع عليه الدم ومعصب بالصح وكيحس بأكبر هزيمة نهار العيد؟ هاد السؤال بالضبط هو الساروت باش نفهموا الحكمة الكبيرة ديال هاد الأيام. الجواب ببساطة وبشكل مقاطع هو الشيطان. إبليس هو العدو الأكبر للطاعة والتضحية. هذا الأيام ديال العيد كيكرهها أكتر من أي حاجة أخرى في العالم. علاش؟ حيت ملي كيشوف الناس كيتقربوا لله سبحانه وتعالى كيتفكر واحد القصة تاريخية عظيمة زلزلت السماوات والأرض وخلاته يحس بالرعب والفشل الذريع. وهذا الشيء كيدينا نيشان لقصة سيدنا إبراهيم عليه السلام. هاد القصة راه ماشي غير حكاية دازت، بل هي تحدي خالد للوساوس. الشيطان كان عارف مزيان باللي طاعة سيدنا إبراهيم في هاد الموقف الصعيب غادي تكون مثال كيضرب به المثل للبشرية كاملة. داكشي علاه كان باغي يدير المستحيل باش يثبت بلي الإنسان ضعيف وما يقدرش يضحي بأغلى حاجة عنده. وهادشي كيوضح لنا ببراعة الخطة الشيطانية الماكرة. الهجوم ديالو ما كانش من جهة واحدة، بل كان هجوم شامل على العائلة كاملة. الخطوة الأولى مشى كيوسوس لسيدنا إبراهيم باش يزرع الخوف في قلبه وهو غادي يضحي بولده الكبدة ديالو. ملي شافو ثابت بحال الجبل داز للخطوة الثانية ومشى عند السيدة هاجر باش يلعب على عاطفة الأمومة ديالها. ملي فشل عاوتاني ما تسلمش، داز للخطوة الثالثة ومشى عند سيدنا إسماعيل باش يخليه يعصي باه. خطة مدروسة باش يريب الطاعة من كاع الجناب. ولكن النتيجة كانت صدمة كبيرة لي. تخيلوا معايا هذا التناقض العجيب. من جهة هدف الشيطان كان باين، باغي يزرع الخوف والشك والعصيان، ومن جهة أخرى رد فعل العائلة كان إيمان راسخ وتسليم مطلق لأمر الله. العائلة كاملة وقفت يد واحدة ونجحت في الاختبار المزلزل بجدارة وخلت الشيطان كيتحسر. هذا الموقف التاريخي العظيم ما بقاش غير حكاية كنعودوها لوليداتنا، بل تحول لعمل ملموس. سيدنا إبراهيم ما اكتفاش غير بالرفض الداخلي للوسواس، بل خدا موقف جسدي عملي وحاسم باش يحارب هذا العدو وجها لوجه. وهذه هي الفكرة الأساسية ديال رمي الجمرات. ملي سيدنا إبراهيم هز الحجر وبدأ يضرب الشيطان اللي كان كيوسوس ليه، هذا الفعل تحول لشعيرة عظيمة في الحج حتى اليومنا هذا. كل حجرة كيضربها الحاج هي فرصة باش يجدد واحد الرسالة أبدية كتقول حنا عمرنا ما غنتبعوا وساوس الشيطان. هذا الانتصار كيتجدد كل عام وكيفكر الشيطان بالهزيمة القاسية ديالو. المهم في هاد الشي كامل هو علاش الشيطان مازال كيكره عيد الأضحى ديالنا اليوم. واش حيت غير كنتفكروا قصة قديمة؟ لا أبداً، حيت الأفعال الحقيقية اللي كنديروها نهار العيد كتهدم ليه كل حاجة خايبة كيحاول يبنيها طيلة العام كامل. تأملوا معي هاد الضربات المتتالية اللي كياكلها الشيطان. فالعيد أولاً الناس كيتقربوا لله بطاعة، وهادشي كيقتل ديك الأنانية اللي كيزرع فينا. ثانياً كنعاونوا الفقراء والمحتاجين، وهادشي كيمسح الحقد. ثالثاً كنتجمعوا مع العائلة ونصلوا الرحم، يعني تدمير للقطيعة. رابعاً التكبيرات كتعمر الجوامع والديور، وهذا الصوت كيقهر إبليس. وخامساً القلوب كتكون أقرب للتوبة. هالخمسة دي الحوايج هم ضربات قاضية ومباشرة للأجندة ديال الشيطان في كل مجتمع. وهذا الشيء كيوصلنا لقلب وجوهر هذا العرض ديالنا. عيد الأضحى ماشي غير تضحية بالكبش، العيد كيعطينا درس عملي ويومي لكي يعتبر أكبر هزيمة ممكن نلحقوها بالعدو ديالنا في حياتنا. واللي مثير للاهتمام بالصحة هنا هو التناقض العميق اللي كاين بين جوج طرقان.
الشيطان باغينا نكونوا عبيد للشهوات ديالنا، مقيدين وتابعين غير داكشي اللي ساهل وكيعجب النفس، ونهربوا من أي مجهود روحي. في المقابل، التضحية الحقيقية هي تختار الطريق الصحيح وتطيع الله حتى في ديك الحوايج اللي قاسحين وصعبين على النفس. هذا التحرر من عبودية الشهوة هو اللي كيخلينا أحرار بالصح، وهذه هي أكبر سفعة ممكن نعطيوها للشيطان. هاد الخلاصة كتلخص لنا كل شيء. الإيمان أقوى من الوسوسة، والطاعة أقوى من الشيطان. هاد المقولة الرائعة خاصنا نكتبوها بماء الذهب ونخليوها ديما قدام عينينا، حيث ماشي غير كلمات، هادي حقيقة شفناها في قصة سيدنا إبراهيم وكنعيشوها في كل لحظة كنقرروا فيها نغلبوا الضعف ديالنا ونتبعوا طريق الخير. الطاعة بكل بساطة هي أقوى سلاح عندنا. ودابا بغيت نخليكم مع هذا السؤال العميق اللي كيخلي الواحد يفكر مزيان: كيفاش نقدروا حنا اليوم نطبقوا هذا الانتصار العظيم على الوساوس اليومية في حياتنا؟ كل نهار كنتعرضوا لمغريات ووساوس في الخدمة وفي الزنقة وحتى مع ريوسنا. واش غنتفكروا الحجرات اللي رماوهم سيدنا إبراهيم ونرجموا ديك الوساوس في اللحظة ديالها؟ واش غنختاروا الطاعة اللي كتصنع المعجزات؟ فكروا في هادشي مزيان وخليو هاد العيد يكون انطلاقة حقيقية لانتصاراتكم الشخصية كل نهار. تبارك الله عليكم وشكرا حيت تبعتوا معنا هاد العرض.